ما عرفتش شنو غنقول ليه، واش نقول له ما عنديش، واش يا رب السلامة. في 2025 مازال ما عندكش، مازال شوف في 2025 مازال ما عندكش حتى 2 دراهم. في 2025 مازال ما عندكش 2 دراهم وكتهضر لي على الفقر. واش كاين شي فقر قد هذا؟ المهم هي هذيك. قلت للسيد، قلت له شوف، قلت له انا ها شو وقعت، راه ما فهمتي، راه ما عنديش، راه جيت للبنكة لقيتها zéro، يعني لقيتها. السلام عليكم، واش الخوت بخير؟ راني لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ جاي لكم هاد الفيديو جديد وريتو بكم story time. شتي راه غبرنا، والله الا غبرت حتى نسيت راسي في هاد story time، غبرت حتى نسيت راسي كاع، راه غبرت. اش نقول لكم، راه غبرت، باش ما تقولوش ليا لا راه كاين واحد شويه. غبرت راه من قبل رمضان وقيلا ما لحت لكم حتى story time. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. المهم الخوت، story time ديال هاد النهار هو وقع لي نيت في هاد النهار. يلا عمري عرفت في حياتي بلي درهم راه عندها قيمة حتى اليوم. والله الا كنهضر معاكم، شتي درهم بحال هكا، يعني كيقول لك شي واحد كتلقاها يعني كتلقاها في الطريق ما كتسوقش ليها، كتلقاها طايحة في الدار، كتقول واحد شي خوك الصغير ولا ولد اختك ولا كتقول لها هزها. المهم ديك درهم راني محتاج ليها هاد النهار هذا. شتي وكان لقيت داك ولد اختي اللي كيهزها ولا داك خويا الصغير اللي كيهزها غنشرب شمتون. ما علينا سيدي، انا مشيت للجامعة بحال هكا وبغيت نسيني واحد الورقة، ولا مشيت يعني راكم عارفين، يعني مشيت نسيني واحد الورقة، عندي شي صريف. مشيت لقيت واحد الورقة وقالوا لي سير واحد شوية ورجع. ديك شوية على ما أنا نمشي باش نمشي عاوتاني حتى للدار، قلت اللهم نجلس تما نتقهوى، ماشي مشكل. تقهويت اسيدي، كانت عندي 10 دراهم اللي بقات عندي باش ما نكذبش عليكم. تقهويت بسميتو ب 8 دراهم، بقات لي 2 دراهم، السرباية عطاتها درهم، بقات لي درهم. المهم فاش مشيت سيناو لي هذاك، فاش مشيت عندي ديت ديك الورقة مشيت نسينيها من الجامعة. جيت للجامعة وانا يعني فهمتي انا déjà مشيت للبوسطو لقيتها يعني كيديرو الصيانة، ما بغاش تيري ليا la carte الفلوس، لان يعني شوف نقول لكم البزطام عامر غير بالبونات وبالخرا، ها هي كارت مشيت نتيري وما لقيتش، يعني فهمتي لقيت الصيانة يعني. المهم هي هاديك، فاش دخلت هكا عطيت لداك السيد اللي كيسيني، عطيت ليه ورقة، لا داك التنبر ديال 2 دراهم، التنبر راه كيعرفو، يعني التنبر راه دايرو دار كارو صغير، كارو صغير بحال هكا، قال لي راه 2 دراهم. ما عرفتش شنو غنقول ليه، واش نقول له ما عنديش، واش يا رب السلامة. في 2025 مازال ما عندكش، مازال شوف في 2025 مازال ما عندكش حتى 2 دراهم. في 2025 مازال ما عندكش 2 دراهم وكتهضر لي على الفقر. واش كاين شي فقر قد هذا؟ المهم هي هذيك. قلت للسيد، قلت له شوف، قلت له انا ها شو وقعت، راه ما فهمتي، راه ما عنديش، راه جيت للبنكة لقيتها zéro، يعني لقيتها دايرين الصيانة، واليوم الجامع يعني لقيتهم دايرين الصيانة، ما عرفتش يعني كنت دخلت عندهم قال لي راه اليوم كنديرو الصيانة، يعني راه لقيت الصيانة شي حاجة ما يقدروش يعطوكم فلوس يعني. المهم هي هذيك. المهم اسيدي مشيت عاوتاني رجعت عندو قلت له راه درهم على ود درهم، انا عطيت له درهم، قلت له درهم من جيبك، قال لي انا ما حتى انا ما عنديش، فهمتي. مشيت درت وتخيل دابا انت، تخيل شوف، تخيل انت دابا في الجامعة كتمشي كتسعى درهم، ما بغيتيش كيقول لك شي واحد واش باغي تاكل، كتقول له لا ما بغيتش، بغيت غير درهم، انا بغيت غير درهم. تخيلها صاحبي، تخيلها كيفاش، شوف كيفاش غتجيك، يعني راه واحد بنادم يعني يقدر يقول له. الله يحميك. واحد شنو قال لك؟ كيقول لك بغيتي ما تاكل درهم باش كتكفي. دابا الا قلتي بنادم درهم، دابا نقول لك المشكل درهم، دابا الا قلتي بنادم درهم هي اصلا ما غاديش تكفيك لا في الماكلة، اصلا ما غاديش تكفيك لا الا بغيتي تكمي كارو. دابا راه ولا داير 3 دراهم، ولا داير 50 ريال، ولا داير الرخيص كاع راه داير 30 ريال، 40 ريال. المهم انا ما كنكميش، راه كنقول لكم يعني فهمتي. المهم والماكله دابا الا بغيتي تمشي تغدا ولا بغيتي تمشي راه خصك على الاقل بعد واحد 30 درهم ولا 20 درهم ولا 15 درهم كاع الا ما تغديتي بوالو ولا حتى شي حاجة. المهم اي واحد كيمشي عندي كنقول ليه واش عندك يعني عطيني شي درهم، راه خاصني، انا ما عنديش، ما عندي يعني ما عنديش باش نقول لكم ما عنديش. مشيت عند واحد السيد قلت له عطيني واحد درهم، قال لي والله ما عندي الصرف، عندي 10 دراهم، عندي هادي عندي. قلت له راه نمشي نصرف لك، عطيني غير درهم نفك. فاش شافني داك السيد ما لقيت لا درهم لا والو، قال لي غير هزها من جيبو وعطاها، حيت انا vraiment عارف ان ما عنديش. يعني ماشي انا شوف انا دابا مشكل باش نقول لكم مشكل، ماشي انا ملي كنمشي واحد البلاصة كندير حساب راسي، ولكن دابا هاد البلاصة ما عولش عليها. هاد الناس هادو بحال عندهم واحد الورقة بقات عندهم واحد السيمانة بحال هكاك وما عيطوش ليا حتى لهاد النهار هادي، لانني يعني بحال هكا رغم الخدمة ديالي يعني كنخسر بزاف، يعني خصني نجيب السلعة، خصني نجيب هادي، خصني نجيب هادي، خصني نجيب هادي، كاين يعني ما كتخلي والو راسك. المهم هي هاديك. و vraiment انا فهمتي انا اليوم عرفت بالقيمة ديال الدرهم. شوف راه الا واحد كيقول لك راه الدرهم ما عندهاش القيمة ولا راه اشنو غدير لك درهم، شتي ملي كتحتاجها والله حتى تولي عندك مليار. راه كاين اللي كتقول له عطيني درهم كيقول لك ما عنديش الصرف، هذا هو المشكل. وانا سبحان الله العظيم، شوف سبحان الله العظيم في واحد القاعدة انا واعوذ بالله من انا فهمتوا، اعوذ بالله من قولي انا ما عنديش، يعني داك الشيء اللي عندي بين عندي ونرد ما عنديش بين زعما يجيب واحد 20 درهم 30 درهم يقول لك غنعطيني ما نردوش. ولكن الحمد لله، شوف الحمد لله باش نقول لكم واحد الحاجة، راه الحمد لله راه الله. شوف غنقول لكم واحد التجربة، راه الله، شوف راه الله ملي كيبغي واحد العبد كيبتليه، باش كيبتلي بواحد باش يصبر، وكيبتلي بزاف ديال باش يصبر. وانا هادي راه والله الا زعما فهمتي، يعني كتوريك داك الدرهم هادي بلي ان راه بنادم ما بقاش فيه الانسانية بزاف، فهمتي. قليل اللي كتلقى ولد الناس، قليل اللي كتلقى شي واحد يعني فهمتي. المهم الخوت هادي هي story time ديال هاد النهار هذا. المهم الخوت راه شحال هادي ما درنا لا story time لا والو، ومازال عندي شي story time، راه انا دابا مع الخدمة ما عنديش كيفاش نجي لهم. داكشي علاش تهلاو حتى اخر ان شاء الله.